بسم الله الرحمن الرحيم. أمانة أحمد، مستشار الغرفة الفلاحية بالصفا، عمالة شتوكة آيت باها. كما كتعرفوا، اليوم الصباح او الصباح بكري، جوا ديك 4 الصباح ولا 5، الله اعلم امتى جاو هاد الغرباء هجموا لي على الضيعة ديالي. وتنحترم المعايير ديال اللي دارت السلطه، بانه درت filet خضر اللي هو خضر قانوني و filet ابيض. واليوم الصباح ملي جيت بان الستار ديال الضيعة ديالي راه مهلوكه. وملي مشيت كنسول وكنبحث على شكون اللي دار هذا الشيء، لقيت بان الناس ديال السلطه، ملي كنسول قال لهم من جهة الصفا، من جهة ديال القايد، سعادة القايد. وملي كنسول قال لي سعادة القايد، قال لي جا l'ordre من العماله. وملي كتشوفوا، ملي كتعرفوا هنا بان بينو وبين هذا السيد واحد 10 مترو، اللي هو دار الستار غير قانوني اللي هو كحل وتيبني في الداخل ديالو. نقول لك تيبني بالرخصة ولا بدون رخصه، الله اعلم. وانا كنطلب من السلطات المحلية يديروا معايا حل في هذا الشيء اللي هو اللي درت انا قانون ديالي، درت الستار خضر اللي هو قانوني. وان شاء الله كنتمنى من السلطه. واخا، هاد الناس واش قدموا لكم شي هاد الناس استدعاء، بلغوكم، قال لكم؟ هاد الناس ما قدموا لي حتى شي استدعاء، حتى شي تبليغ اللي هو قانوني 15 يوم او اسبوع، او المهم غير تبليغ يكون قانوني يبلغوك باش تجي تحيد المسائل ديالك قانونيا ودير المسائل ديالك. وما جاو هاد الناس ديال السلطة ديال الصفا تيهرسوا ليا في العود، تيهرسوا ليا في الخطوات، تبليغ الهجوم. شنو هي المطالب ديالك؟ المطالب ديالي، كنطلب من السلطة المحلية دير معايا حل في هاد المسائل ديالي.